مشاهدينا مرحبا بكم معنا مرة أخرى في حلقة جديدة من برنامجكم دار ديزاين. البرنامج اللي دائما تيجيب لكم آخر لي طوندونس اللي كيهموا الديكور والديزاين بالإضافة للجولات اللي كنقوموا بهم في آخر كل حلقة. في حلقة اليوم فاحنا غادي نتكلموا لكم على لي رانجمون اللي كيمكنونا من اننا نجمعوا الاغراض ديالنا اللي كنلقاو بدي ماتيغ ودي فورم مختلفين على حسب لي بوزوان ديال كل واحد. فقره افون يا بخي فاحنا غادي نقوموا باعاده ديكور غرفه النوم اللي محتاجه للاشغال ديال لاميناجمون. غنشوفوا شنو هما الافكار اللي جابت لنا مصممه الديكور هذا الاسبوع. وفي نهايه الحلقه الجوله ديالنا غتكون في مدينه مراكش باش نتعرفوا على مكان متميز. خليكم معنا. مع حلول فصل الربيع كلنا كنبغيو نجمعوا الاغراض ديال فصل الشتاء باش نجبدوا الاغراض ديال فصل الربيع الدافئ، والمهمه كتكون في بعض الاحيان صعبه مع الكميه اللي كتكون عندنا ديال الاغراض، مثلا لي تابي لي كويت لي مونطو واشياء اخرى. باش نسهلوا عليكم هذه العمليه حنا شفنا اخصائيين في هذا المجال وجبنا لكم هذه الصور. سال فصل الشتاء وجا فصل الربيع بالجو الناعم والمعتدل ديالو. حان الوقت باش نجمعوا الغطاوات لي كويت والحوايج ديال الخريف. ماشي كلشي عنده البلاصه فين يجمع وينظم هاد الحوايج، داكشي علاش غادي نتعرفوا على بعض الاشياء الضروريه باش ننظموا الدار ديالنا. الاولى هي لي دريسينغ. الدريسينغ كيسهل على الناس باش يلقاو حوايجهم مستفين في بلاصتهم، قوامج بوحدهم، السراول بوحدهم، لي فيست بوحدهم. يقدر يدار في بلاصه صغيره كما يقدر يدار في بلاصه كبيره. دونك حنا كنتادابطاو ليسباس اللي كاين عند الزبون ديالنا. الاهميه ديال تقسيم الدريسينغ هي بانه ملي كنصاوبوا ان دريسينغ لواحد السيد ولا السيده ولا كنقسموا على حساب لي بوزوان ديالو. كاين الناس اللي عندهم حوايج طوال بحال التقاشر بحال القفاطن، كيبغي بلاصه تكون عنده طويله عاليه اللي يقدر يعلق فيها. كاين الناس اللي كيبغيو باغ اكزومبل غير دي زيطاجير ولا معاهم المجوره ديالهم فين غير يخبيو الحوايج ديالهم والقوامج ديالهم. بطريقه سهله يمكن لنا نرتبوا حوايجنا على حساب الاحتياجات ديالنا، ولكن ما نساوش التزيين. اليوم كنلقاو دي طوندونس جديده في لي دريسينغ. دابا حاليا لي طوندونس اللي كاينين في الدريسينغ هما بالجاج، يعني البيبان كيديروا بالجاج ولا باللاكي، ولا لي موتيف فونتيزيست بحال الكوير كيكون ايميتاسيون كوير و تو سكي ايميتاسيون لان. لي دريسينغ فيهم العديد من المرافق كتسهل علينا الحياه اليوميه. على حساب الملابس اللي عندنا يمكن لنا نزيدوا اكسسوارات اللي كتسمح لنا نرتبوا الحوايج بسهوله. الدريسينغ كيتكون من الهيكل ديالو اللي كيتصاوب بالعود ولا بالام دي اف، والوسط كاين لي زيطاجير، كاين لي سيباراسيون اللي كنفرقوا بهم بلاصه لي فيست مع بلاصه القوامج، وفيه لي زاكسيسوار اللي كيقدر يزيدهم الزبون اللي كيزيدهم على حسب القدرات ديالو. عندنا بلاصه السراول كيتسمى دي كوليس كيتعلقوا فيهم السراول، والبلايص العاليين حيت حنا كنديروا حتى لي دريسينغ البلايص واخا يكون الماريو عالي بزاف عندنا دي زاكسيسوار اللي كتقدر تجرو، وفيه لي فيست معلقين باش كيقدر السيد ولا السيده تقدر تاخذ داك الملابس اللي بغات. دريسينغ حل جيد باش نرتبوا الملابس والاغراض، ولكن كيكلف الوقت والفلوس. الا بغينا نجمعوا بلا ما نستثمروا كاين الحل ديال العلب او صناديق الترتيب، كيصلحوا لكل شيء وكيتواجدوا في انواع واحجام كثيره على حساب الاحتياجات. الرونجمون كينقسم لثلاثه اقسام. كاين الرونجمون اون بلاستيك، رونجمون اون ميتال، رونجمون اون بوا. الرونجمون اون بلاستيك فيه بليزيور ديمونسيون، منهم اليمونتير اللي كيخدم الاليمونتير، اللي كيخدم بور رونجمون بور اوبتيميزي ليسباس. بالنسبه للميتال بور دي ستوكاج. بالنسبه للعود كنخدموا الديكوراتيف. بالنسبه للنوع الثالث هو اللي ولا جديد دابا، وهو اللي هو السوفيد اللي كيكون في اخر فصل الشتاء او اخر فصل الصيف باش الناس كيجمعوا الحويجات ديالهم ديال فصل الشتاء او فصل الصيف. هاد لي السوفيد كيمتصوا الهواء باستعمال اليد ديال الاسبيراتور، كيصغروا الحجم ديال الاغراض او الملابس اللي بغينا نجمعوا. بهذه الطريقه كيسمحوا لنا نجمعوا اشياء كثيره في مساحات صغيره. الرفوف ايضا كتساعد على ترتيب الاغراض اللي ما كنحتاجوهاش وكتحط مثلا في الكوزينه. كنا كنشوفوها من الخشب، الان ولاو انواع ومواد عديده على حسب الاستعمال. مؤخرا طورت رفوف خشبيه، دخلنا في التزيين ديال المنازل. كاين بزاف ديال الالوان اللي كيكون ديكوراتيف. بالنسبه للرفوف ديال الحديد حتى هو عرف تطور كبير وتطورات عليه انواع جديده ديال الرفوف.
ولا البلاستيك تا هو دخل فيه البلاستيك، والبلاستيك هو اللي ولا مستعمل في الرفوف. وحتى الدراري صغار كيخصهم علب باش نجمعوا فيهم مثلا اللعاب ولا الملابس القديمه، كتكون في غالب الاحيان مزينه بدي موتيف اللي كيعجبوا الصغار ومصايبه من مواد ما فيها حتى شي خطر بالنسبه لهم. بالنسبه لاستعمال الاطفال كنراعيو حنايا في المشتريات ديالنا في الغونجمون بوغ لي زونفون، كنراعيو لي ماتير بروميير باش مصاوبين، غالبا كيكونوا مواد طبيعيه او من البلاستيك، بلاستيك 100% بلاستيك، كيكون ايكولوجي وكيكون بلاستيك 100%. علاش؟ حيت كيكون فيه لي ماتير خصو يكون ضروري باش ما يأذيش الاطفال. وهنا عندنا انواع كثيره، عندنا انواع ديال الكرتون والبلاستيك حمايه للطفل، ما يمكنش دير ليه نوع اخر باش يجرح نفسه. كندخلوا عليهم الوان اللي كتناسب بيوت ديال الاطفال، اللي كتخلق واحد الجو بالنسبه للطفل كيرتاح فيه. هاد الاسبوع فاحنا غادي نقوموا باعاده ديكور غرفه النوم اللي محتاجه الاشغال ديال لاميناجمون واللي خاليه من كل الاثاث. غنشوفوا شنو هما الافكار اللي جابت لنا مصممه الديكور هاد الاسبوع، ونشوفوا كيفاش طبقهم فريق دار ديزاين من خلال الصور. هاد الاسبوع اتصلت بنا سيده اللي بغاتنا نعاودوا ليها لا ديكوراسيون ديال لا شامبر ديالها. اجي نشوفوا. الغرفه اللي غادي نخدموا عليها اليوم خاليه وكلها بيضاء. الارضيه والجدران كيعطيوها بروده اللي ما كتوالمش غرفه نوم، وهاد الاشكاليه غادي نحاولوا نوجدوا لها حل. المشكل الاول اللي تنلاحظوه هو زلة ديال الارض اللي بحالها سيئه. بالنسبه للغرفه فهي ما واسعاش بزاف وما تتخليناش المجال باش نحطوا الاثاث. اخيرا البلاكارات هاي تصبغوا بنفس اللون ديال الغرفه باش يوالموا لا ديكور. اتخذنا لا تيماتيك باتشورك في هذه الغرفه. باش نسطروا على هاد لا تيماتيك خدينا في لا تيت دو لي ان بابي بان كولوري باتشورك وعلقنا صوره فنيه. باش نسلطوا الضوء على لو بابي بان صبغنا الحيوط الاخرين بون كولور انترميديير. بالنسبه للستائر اتخذناه بدو كولور باش نسطروا على لا تيماتيك. للارضيات اتخذنا ان بابي مغلوق واللي دفى لينا الغرفه وسطرناه بزربيه كريم. الاثاث عباره على فراش، اون تابل دو شوفي اي اون كومود. اخيرا باش نعطيو لمسه ديال الالوان وضعنا دي طابلو باتشورك باثواب مختلفين. بدينا الاشغال بازاله التريه القديمه وكل العناصر واسلاك ديال الكهرباء اللي وجدنا في لاكولوط واللي ما صالحينش. فبما ان الصباغه الحاليه ديال الجدران عاديه، غادي نغتنموا هذه الفرصه ديال الاشغال بوضع ترونشي باش نخلقوا دي بريز اللي غادي يسطروا لا تيت دو لي ونونكاستريو كل الاسلاك اللي كانت عاريه. بالنسبه للجدران بعض منهم وجدناهم مقشرين بالرطوبه، المنطقه حكيناها مزيان وضعنا فيها كوش ديال الكاوتشو اللي غادي يمنع التسرب ديال الشقق مع مرور الوقت. وبين ما ينشفوا الجدران باش نبداو الصباغه، مشينا لعند طابيسي ديال الفريق باش نصمموا الستائر ديال النافذه. السلام حميد، لاباس؟ صافا صافا الحمد لله. حميد عافاك هادو لي دي ريدو اون شامبر اكوشي بتماس و دونك جبت لك جوج، ولكن خصني واحد الخياطه سبيسيال ندير واحد الغاكور بيناتهم. غيكون هذا فيه 90 سنتيم من التحت وهذا الفوق وجوج بانو. الحيط عندي لا فناتر عندي فيها متر و60 والعلو 2 متر و78. برلا روفليت عاديه ولا بلوزونج؟ عاديه. الصباغه بديناها كيف العاده بكوش ديال الفينيل الخاصه بالسقف. فالموضوع اللي غادي نخدموا عليه الغرفه غادي يساعد على الدفء ديالها وعلى التشخيص ديال هذه المنطقه اللي كانت خاويه ومهموله. لو تيم باتشورك غادي نخصوه لا تيت دو لي، لكن قبل كل جدران غادي نصبغوهم بلون واحد باستيل واللي هو الوردي البارد. هذا اللون كنصبغوا به البلاكارات كذلك وحتى الباب ديال الغرفه. التقنيه كتخلينا نسترو ونساجموا كل هاد العناصر مع الغرفه. فبين ما ينشفوا الجدران فكرنا كذلك اننا ندفيو الارضيه بغوفيتمون اللي مشات تختار مصممه الديكور. صافا الحمد لله. عافاك وحيد خصني ان باركي
une chambre à coucher. بغيتو شويه foncé. Foncé. Oui, foncé, chêne, un peu plus foncé que le chêne. Foncé que le chêne. Donc un doigt de noyer. Oui, un noyer, parfait. On peut le voir. Merci beaucoup. D'accord, plus foncé que le chêne, c'est ça. Ouais, super. Ouais. Très beau. Ouais. Chaque mètre carré 12 mètres carrés. 12 mètres carrés. 12 mètres carrés pour la chambre. Disponible. Quand vous, le plus rapidement. Le plus rapidement possible, c'est demain. Très bien. Merci beaucoup. Merci à vous. دائما للحصول على توازن في الديكور من الجدران كيكونوا مفتوحين من الأحسن اختيار غوفيتمون الأرضية اللي يكون مغلوق شوية فاتخذنا باركي ستراتيفيي مغلوق باش نحصلوا على هذا التوازن وخديناه ب 8 ملم باش نعزلوا الغرفة جيدا من الصوت والرطوبة. هاد الخاصيات ديال باركي ستراتيفيي كتوفرهم لاموس العازلة اللي كنوضعوا تحت الأشرطة ديال الخشب وهاد الأخيرة كتساعد على الحفاظ ديال الغوفيتمون الا تسرب لينا فيه الماء مع مرور الوقت. إضافة إلى الغوفيتمون ديال الأرضية حشنا بغلاف حائطي أيضا واللي غادي يأكد على الموضوع ديال الديكور اللي اختارينا. Bonjour Nola, ça va? Ça va, merci. Bien. Donc عافاك خاصني un papier peint, une chambre تنخدموا عليها في لا thématique patchwork. Donc خاصني des motifs شويه بزاف ديال les motifs avec la couleur un peu de couleur un peu partout. ما كاين مشكل زعما peut-être غادي على le violet. D'accord, je vais vous montrer des. Oui, شكرا. Voilà, qui a de la couleur. Ou bien qui a le beige. Ou qui a la couleur. Qui a 3 couleurs. Tu ouvres le catalogue? نشوف le catalogue, نشوف هاد la couleur حتى c'est pour comparer. D'accord. Voilà le catalogue, c'est mieux. Qui a de la couleur. Qui a de la couleur violet. هادي. Ouais. D'accord. Ou bien qui est le beige. A de la couleur. Là, le beige شويه triste pour l'ambiance le Brinandero. D'accord, il y a 2 couleurs donc vous choisissez. هاد la couleur c'est parfait. D'accord. C'est parfait. عندي le mur ديالي فيه بغيتو بحال une tête de lit. D'accord. Les mesures عندك 1m60. Donc le tôle 2m68. 2 rouleaux. 2 rouleaux. 2 rouleaux. Ouais, suffisant. Caféine. Super. وجدنا بابي بان باتشوارك واللي كيقترب من لون الصباغه اللي وضعنا في الجدران. فالباتشوارك كانت في الاول تقنيه اللي خاصه بلا تابيسري واللي ظهرت اولا في الهند ومصر قبل القرن الثامن عشر. المبدا كان هو تركيب ثوب واحد باستعمال دي شوت ديال الاثواب في الوان واشكال مختلفه. اليوم كلمه باتشوارك كتستعمل في كل مواد او اشكال اللي كتمثل قطع ديال الالوان اللي مختلفه. فالبابي بان اللي اتخذنا مثالي لهذا الصنف كنوجدوا فيه اللون الوردي البيج والبرون وموزعين بطريقه مختلفه الكل كيأكد لنا اكثر على لا تيماتيك اللي اتخذنا. لا تكستور كذلك ديال البابي بان غادي تساعد على اعطاء لمسه شيك للغرفه بحيث انه مصنوع بماده مثاليه للجلد في النظره. بالنسبه للفينيسيون بدينا بلي بريز ولي انتربتور اللي اتخذنا في اللون الابيض باش يبقاو نوتر في الديكور. فالفضاء ملي كملوا فيه الاشغال صبح عنده كاركتير خاص بفضل العناصر اللي اتخذنا لتزيين لا تيت دو لي والارضيه وبفضل الصباغه ديال الجدران كذلك اللي استرات احسن ابواب البلاكارات اللي كانت واضحه اكثر من قبل. بالنسبه للاسويس ديكو ديال اليوم حشنا بثلاثه ديال ليطوال 30 سنتيمتر على 30 مجموعه ديال قطع الاثواب في الوان مختلفه كوتر قلم مسطره ثم لصق كهربائي ديال الثوب والغرض هو تصميم لوحات باتشورك. كنبداو بتحديد قطع الثوب اللي غادي نلصقو فاحنا اتخذناهم في قياسات واحده اي مربعات ديال 6 سنتيمتر على 6. كنقطعوا من بعد المربعات ديالنا وما كنحتاجوش نديروا ليهم السورجي لان الثوب غادي يتلصق من بعد وما غاديش يتسرب عكس قطعه ديال الملابس اللي كنستعملوا كل يوم. بالنسبه للصنف ديال الثوب يمكن تاخذوه في اي نوع فكل ما كان لو موتيف مختلف كل ما النتيجه غادي تكون مزيانه.
فاي شوت ديال الثوب عندكم في البيت يمكن تحتفظوا عليها وتحققوا بها تيماتيك باتشورك في لوحه. بالنسبه للصقه كنحطوها فوق اللوحه اولا، ثم كنلصقوا في نفس الوقت كل قطعه ديال الثوب مع اللي غادي تكون في الجانب ديالها. في الاخير كنكونوا حصلنا على اكسسوار فريد من نوعه باش نزينوا الجدران ديالنا، واللي قمنا فيه بعمليه الغوسيكلاج ديال قطع الثوب اللي ما بقاوش صالحين. بقات لنا بعض الاكسسوارات الاخرى لتزيين الغرفه واللي مشات تختار لينا دينا. قبل ما جيت خاصني اون سسبونسيون نديرها في اون شامبر بيت ناس، وبان لي ان لوز دابا نوريك مي يكون شويه كروم فوالا. شفتي ديجا لو موديل؟ وي هذا بان لي عاد دخله. شحال عندك ديال لا سوبرفيسي ديال الشامبر؟ 12 متر كاري. 12 متر هذا شويه كبير. كبير عندكم في الديامتر اسكو عندي واحد صغر منه، هذا فيه 60 سنتيمتر في الديامتر، كاين واحد فيه 38 سنتيمتر في الديامتر. اوكي واخا. ويعطيك الميم طونسيون ديكليراج. فوالا سي بون، غير المهم لا فورم وهذا وهاد لي بتي ترو يكونوا موجودين. تري بيان ميرسي بوكو. جو فوز التريه الاساسيه ديال الغرفه اختاريناها على شكل هندسي مرح وبلينوكس الرمادي باش نعطيو لمسه ديسكو وديزاين الفضاء. حطينا كذلك لي ترانغل ديال النافذه واللي اتخذنا في اللون الاسود بحال الاثاث. فبالنسبه للاثاث حطينا اولا تسرير في المنطقه ديال لا تيت دو لي، حطينا لو ماتلا ولي طابل دو شوفي في نفس الموديل. بالنسبه لاكومودو المرايا وجدنا لهم بلاصه جنب البلاكارات، وهكذا كنكونوا حطينا اثاث عملي في الغرفه مغلوق عكس الجدران باش نحصلوا على اكيليبر في الديكور وفي نفس الوقت بدون تاثير على المساحه ديال البيت. ما بقى لينا غير لو لانج دو لي اللي غادي يخصنا باش نكملوا التاثيث. بونجور فاتحه صافا؟ لاباس الحمد لله. مرحبا صافا انت لاباس عليك؟ لاباس. عافاك فاتحه، خصني ان لانج دو لي اون شامبر تنخدموا عليها لا تيماتيك باتشورك، وتنقلب على ان لانج دو لي يكون ان بو غي، لي كولور يكونوا شويه غي. اللي نشوف داكور نوريك لي موديل اللي عندنا. عندنا هاد الموديل هذا كوتون ساتيني فيه دراب لا هوس دو كويت كاتي دوريي. داكور. ما عندكمش حاجه بلو سامبل وتكون لا كولور شويه بلو غي، حيت عندنا لا تيت دو لي شويه شارجي، دونك حيت شي حاجه بلو سامبل. داكور. عندنا هاد ان اوتر موديل، هادي دراب بلان. وي هذا سي باردون، هادي دراوس وكاينه دراب بلان. وي تري بيان، هذا يجي مزيان. ماشي معاها؟ وي ماشي معاها تري بيان. و بور لا هوس دو كويت عافاك دو بريفيرونس تكون بلانش سامبل. عندكم؟ عندنا 2 sur 2 غادي تمشي مع هاد المطله ديال 1.60. بارفي تري بيان. الستائر ديالنا وجدوا، وكيف طلبنا من الطابيسيي حصلنا عليهم في جوج ديال الالوان، اي البيج والبنفسجي. حطينا كذلك الورشه ديالنا في الحائط اللي عندنا خالي باش نعطيوه لمسه ديال الكولور ونأكدوا على الموضوع باتشورك ديالنا. بالنسبه لو لانج دو لي ولو دراوس استخدمناه في اللون ديال بابي با، لكن هذا الاخير ما غاديش يبان بزاف. القطع اللي غادي تظهر وتساهم في الديكور هما لو درابلا اللي اختاريناه ساتيني في اللون البيج اللي كنوجدوا في البابي با كذلك، واخيرا لا اوس دو كويت المحايده في اللون الابيض. عده اكسسوارات وضعناها في لاكومود باش نزيدوا في النعومه والهدوء ديال الغرفه، بحال شموع معطره للتزيين واكسسوارات خاصه بصاحبه البيت. انتهينا اشغال ديال الغرفه وحصلنا على لا تيماتيك باتشورك من طريق لو بابي بان اللي استعملنا، من لي كولور اللي درنا، ومن لي زاستوس ديكور اللي صاوبنا. حاولنا كذلك ندفيو ليسباس واستعملنا بهاد الغارات الباركي. كيف الفريق اليوم اون تيماتيك باتشورك يمكن نحقوها في الغرف النوم بسهوله. المبدا كيبقى هو استعمال الالوان اللي مختلفه في لا تيت دو لي وتذكير باتشورك بحال الورشه اللي صممنا، ولا حتى بتصميم دي كوسان او بلاد باتشورك اللي يمكن نوضعوه في السرير.
حنا الفضاء ما عمرناهش بزاف، لو باتشورك خدمناه بالورشه ولا تيت دو لي، وكل الاكسسوارات الاخرى خليناها نوتر لكن بنفس لي طون ديال الالوان. فالغرفة اللي كانت من قبل ما عندها حتى شي شخصية وخالية صبحت عبارة عن اسباس دافئ وهادئ مثالي لغرفة النوم كوزي وشيك. إلا بغيتوا حتى نتوما تشاركوا معنا في فقرة افون يا بخي وفريق دار ديزاين يجي لعندكم ويغير ديكور اي فضاء في البيت ديالكم، كيف ما العاده ما عليكم الا اتصلوا بنا عبر الهاتف ولا البريد الالكتروني اللي كيظهروا اسفل الشاشه، ولا تسجلوا في صفحه البرنامج على فيسبوك. هذا الاسبوع الجوله ديالنا غتكون في مدينه مراكش باش نتعرفوا على رياض اللي سحر لنا بلا سوبريتي والاصاله ديالو. هذا المكان اللي كيتواجد في قلب المدينه، نشوفوا الصور. بالنسبه لرياض حومه تمت اعاده البناء ديالو بالكامل، الدار القديمه تريبات وهذه اللي حنا فيها تبنات من جديد. وبالنسبه للمده اللي تستغرقت في البناء ديالو تقريبا 30 شهر. اما الاعمال الخاصه بالاناره فكتبقى جد مهمه لانها كتزيد تعطينا واحد الرونقه والجماليه للفضاء. بالنسبه للمواد اللي استعملت في التزيين كتبقى مواد طبيعيه مميزه وذات جوده عاليه. اما بالنسبه للغرف فهي غرف ذات مساحه كبيره بالمقارنه مع الرياض التقليدي، وكنوجدوا حمامات مفتوحه على الغرف. في لا ريسبسيون عندنا الكونطوار ديال الخشب المنقوش واللي كيمثل المنطقه حميميه ودافئه. هاد الصوره هي اللي كنت باغي نعطي للرياض، والخشب فهو العمل ديالي وغادي نوجدوه كثير في التصميم ديال ديكور الرياض. في الداخل كنوجدوا كذلك في الحيوط النقش ديال الخشب، فهاد العمل ديال النقش تم بطريقه تقليديه وبنمط مغربي. الباسيو كيبقى كذلك تقليدي، فحافظنا على الشكل ديالو وحصلنا على فضاء مهوي مزيان وحميمي اللي كنوجدوا فيه دي بوف ومواد تقليديه بحال الاثواب وكراسي ديال الكوير. من بعد كنوجدوا منطقه ديال الاكل اللي الطابلات ديالها موديلابل. هاد الطابلات عندهم خاصيه هامه بحيث اننا صممناهم بزخرفه مغربيه فصوبناهم خاصه للرياض، ولي موتيف اللي كنوجدوا فيهم هو خط تواصل الديكور ديال الرياض. فالتصميم ديال الطابلات تم بطريقه غير مستعمله في المغرب. لاباز ديالهم عباره عن ميديوم اسود واللي دفنا عليه قطع النقش ديال خشب شجر الارز. الصالون كذلك خدمنا ليه الحائط والسقف بنفس التقنيه. الخشب كنقشوه بنفس لي موتيف اللي كيمثل البصمه والطابع ديال الرياض واللي هو مصنوع بالارز. الصالون كيبقى مغربي وتقليدي. الجزء الاساسي ديال المنطقه كيبقى هو هذا النقش على الحائط، فهو واخد العلو ديال الفضاء كله وتصنعات سيغ ميزور باش نحافظوا على التوازن والتناسق. هذا العمل تصمم باستعمال القبص، لكن نقشناه بطريقه مختلفه على النقش ديال القبص العادي اللي كنوجدوه في البيوت المغربيه. باش ندفيو هذا الحائط الابيض دفنا عليه جوج ديال التريات اللي علقناه في الجهتين ديال النقش واللي مصوبين سيغ ميزور بالنحاس، فكيعطيونا اضاءه دافئه وحميميه.
رياض الحومه كيحتوي على 8 ديال الغرف، وكنا باغيين كل غرفه ما تشبه الاخرى من ناحيه ديال الديكور. كل قطعه تصاوبات سيغ ميزور، واستعملنا مواد مختلفه باش نسمو لي تيت دو لي. البعض منهم مصممين بالخشب، ووحدين اخرين مصوبين بالثوب والطابيسري، وكنلقاو غرف وحده اخرى فيهم القمص المنقوش، الشيء اللي كيخلق لنا فضاء ومحيط لكل غرفه. لا تيراس كانت منطقة مهمة في الديكور كذلك، ما كيظهر لينا فيها حتى شي عنصر تقني، كل شيء مخبي، وخلقنا كذلك فضاءات مختلفة. منطقة ديال المشروبات وديال الأكل اللي وضعنا فيها كراسي وطابلات، فوق منطقة ديال الخشب وضعنا الجاكوزي، وهذه المنطقة أصبحت عبارة عن سولاغيوم، وأخيرا كنوجدوا المنطقة ديال الصالون والاسترخاء. حلقتنا وصلت النهايه ديالها، كنتمنى انكم تكونوا استمتعتوا واستفدتوا من كل الفقرات اللي قدمنا لكم. الا كان عندكم اي سؤال ولا اقتراح ما تنساوش ما عليكم الا تبعتوا لنا به عبر الهاتف ولا البريد الالكتروني. اتصلوا بنا كذلك الا بغيتوا تغيروا ديكور اي فضاء في البيت ديالكم. خليتكم على خير ونتلاقاو الاسبوع المقبل في جوله جديده في عالم الديكور والديزاين.